عمر الجملي، 18 سنه، مؤسس Arabian YouTubers and Gamers، community تنشط في كل ما هو gaming، e-sport و création de contenu في شمال افريقيا والشرق الاوسط. وان شاء الله في رمضان هذايا باش نركزوا على ال gaming وال e-sport في بلادنا في تونس مع في Tunisia Game Show. l'événement ان شاء الله باش يصير في معرض سوسة الدولي من نهار 15 ل 20 افريل في رمضان. donc نتصور الاوقات مع ال planning اللي حضرناه تساعد كافة الناس القراب والبعاد، puisque سوسة accessible للولايات الكل تقريبا، بين الشمال والجنوب والوسط. مع ال timing وركشات رمضان، ان شاء الله باش تلقاو programme تحفون برشا اللي متنوع. كانك مغروم بالراب، فما des rap show ان شاء الله يكونوا موجودين، سمارا وجنجون والريد ستار. طبعا مادام نحكيو على سوسة نحكيو على الريد ستار. كيف كيف les gamers، فما plein d'activités gaming. نبداوها ب les tournois e-sport في لعبه فالورنت ولعبه فيفا، وان شاء الله على قريب قاعدين نحضروا في لعبه فري فاير، puisque عليها طلب كبير برشا من الجمهور نتاعها. كيف كيف ان شاء الله باش تتقابلوا مع les influenceurs نتاعكم اللي تبعوهم عندكم مده واللي تستناو في فرصة كيما هذه باش تقابلوا معاهم، تصوروا معاهم وتحكيوا معاهم، كيما بسام دراكو وعزيزوس وبي ان ال الى غيره. donc حتى كان ماكش باش تشارك في les tournois، ننصحك تجي ولازمك تجي انت واصحابك باش تفرجوا في النهائيات، ونعرفوا اللي ambiance les événements gaming هذم يقعدوا راسخين في اذهاننا نحن ك gamers، puisque ما راهمش موجودين برشا في ال scène نتاعنا. و événement كيما هذه 6 jours في رمضان، في وقت ما عندناش فيه devoir ات، ومع ركشه اللي نعرفوها واللمه، هذه حاجة intéressante برشا. donc نستناوكم الناس الكل ان شاء الله في معرض السوسه الدولي بين 15 و 20 افريل. ونحن ك équipe اي جي، انا والفريق الكل، ان شاء الله تلقانا موجودين غادي sur place وحاضرين، خاصة مع ال compétition تاعنا تحت اسم رمضان Development Nights. كمال فرحات، أسير ولاية المهدية من الجم، صاحب شركة اي او كاري Amusement and Attraction Industry. الشركة هذه عندها deux axes. l'axe الاول هو développement et recherche، وقاعدين نخدموا تو مع l'école d'ingénieurs نتاع صفاقس pour développer des logiciels dans la réalité virtuelle presque في l'éducation، voilà. و l'axe الثاني هو fabrication des simulateurs de réalité virtuelle destinés لل gaming et les sports. ان شاء الله مش نكونوا حاضرين في TGS في معرض سوسة المرة هذه pour exposer quelques machines destinées au gaming et les sports.